ارابيا انبوكسينج، اهلا فيكم بحلقه جديده من ارابيا انبوكسينج. مثل العاده هلا تعودتوا شايفين الكرسي، يعني بتعرفوا انه اليوم في عنا ضيف اليوم فظيع، حنجرب نسحبه لعنا تيعمل حلقه معنا. ضيف من اقوى رابرز بالعربي، بقولكم بلبنان بس برأيي بالشرق الاوسط. لازم نحكي فيها تنخلص من هالخبرية. لو بتحكوا أجنبي ونسيتوا إنكن لبنانية، مشروع معود القصص مثل ما هي حكيها. رح نحكيكن لبناني تلغى نذكركن فيها. تهديني وقت الجن ما ترد علي بس حن، بس تشم ريحتك محل ما تذكريني ما ترديني، وبس تذكرياتي لم اطلب شوفك لشي مهم. رجعي يا مريم كينج غني للجول ولبنان، قد نصرنا بالحضيض ترحمنا على هالأيام. اشتقت إني أعيش حياتي غاشة، ماني داري باللي جاي واللي رايح واللي ماشي. خنقت ملحن عنده كلمات فظيعين، كوميديان، روست كوميدي. هلا شي ما يجي بتشوفوا بنحط لكم الانستغرام والتويتر تبعه تلحقوه. وجه بوجه كل ليلة نتفليكس قاعدين، قاعدة بالبيت بحالة هلا عايشين، والحديث كله عن فيروس اجا من الصين. غسل ايديك 100 مرة ونزلة تعقيم. اوكي نينا شكلك عم تحكي بشي ما فاهمة فيه، وتم تجرسي حالك ليتر رح ساعدك تتفهمي. يعني عن جد كتير محمس. خليني اشوف اذا بقدر اليوم اعمل حلقة مع ضيف فظيع، جو شمعون. حبيبي اهلا جو. كيفك؟ اهلا جو. سوري تمام. سحبناك هون ما اصلا مش عارف بعد حالي شو عم بعمل هون، بس انه اتس جود. بس جايب لنا هدي. شو جايب لنا معك؟ اخي مش انت شب الانبوكسينج واللي بتفتح علب واخبار؟ مزبوط. جايبنا هي نعمل انبوكسينج. شيء غريب عجيب، انه يعني عن جد لهلا ما في، مش عارف شو بدنا نعمل انبوكسينج. خلينا نفتحها. جو ميرسي كتير لانك سحبناك بركي دغري بس على الحلقه. كنت قاعد عم بكتب رواق، ما بعرف كيف صرت في غنية جديدة طالعة دايما على طول يعني ما بعرف اذا كلهم شايفين. بنعرف انه عملت غنية حلوة كتير بعد المأساة اللي عاشتها بيروت، اسمها ما رح ننسى. صحيح. حنحط لكم اللينك بالديسكريبشن. كيف كان الرفران اللهني تبعها؟ فيك تعمل لنا كم كلمة؟ ما رح ننسى يلي سببوا الدمار، يلي تاجروا بدمنا ويلي وصمونا بعار. ما رح ننسى يلي قتلونا باستشاء وتيسكسونا انعونا ان نحن شهداء. يعني عن جد حلوة كتير. ليك ايام لازم انا بحس انه نافس سير هيفا وهبي، نافس اليسا، عرفت صوتي خيي اكبر من اني كون وجمالك كمان، هيك يعني ولا جمالك جمال؟ اكثر بكثير. لكن على كل حال مثل العاده حنقول لهم اذا فيك تاشر من هالميله تبع سكرين تنطلب من الناس بليز اعملوا سبسكرايب. طبعا يعني اذا في ناس هون بحطوها عاده. هي الكبسه هيدي سبسكرايب لانه عن جد انه يعني لازم. في ناس بعد ما عملوا سبسكرايب بيحضروا وما بيعملوا سبسكرايب ولا ما بفهموا. مش معقول. ما بفهمكم خيي. بدنا نعمل غنية على ما بنفهمكم ليه بعد ما عملتوا سبسكرايب. على كل حال ميرسي انكم عم تحضرونا، وبلا ما نتأخر خلينا نعمل انبوكسينج للشغلة اللي جاية بشنطة غريبة عجيبة. يعني هيك معود شو معقول نكون عم نعمل انبوكسينج اليوم. خليكم معنا تشوفوا. لكن خلينا نعمل انبوكسينج لهالشنطه الغريبه عجيبه. يعني شنطه حكيم، شنطه مافيا، كانه بعد ناقص واحد يكون في الكلبجه رابطها فيها. يعني كان فيها بس انا استعملتها. استعملتها بس انه كانه شيء كثير مهم. الاوبجكت اللي حنفرجيكم اياه اليوم بيجي بهالشنطه الحلوه اللي بتستعمل ل100,000 شغله اكيد. يعني واحد بيكون شو معقول وسيف كمان. خلينا نفتح تنشوف شو بيجي جواتها. Let's do this. عندنا مانيول، وهون شايف انا ليزر بيقدح. اليوم انبوكسينج لليزر بيقدح قوي كتير. هذا الليزر انا بعتقد مفروض قوي، بس بيقدح مثل ما كلماتك بيقدحوا وقت تكون، ومثل الكوميدي تبعك وقت بتعمل روست. صحيح. اللي بتقدح كل الناس. يعني الله ينجينا من نوقع تحت لسانك مثل ما كثير الناس بيقولوا. خلينا نشوف شو بيجي بهالعلبه. لكن هيدا الليزر اول شغله. نحن بالعاده خلينا نشوف كل شيء كتير بالعلبه وبعدين بنشيل عوينات، لانه دائما لازم بالليزر القوي دائما واحد لازم يكون عنده عوينات بروتكشن. 100%.
هون عنا تشارجر بطاريتين بيجوا معه. حلو بلشت حلوين. ستايلش. الليزر حلو كتير يعني مبين نايس، عليه نايس. حلو. خلينا نفرجيه شوي لمصطفى بيعمل زوم عليه. وبيعطونا كمان هولي، انا برايي هولي كذا راس له، كذا راس له. بيغيروا له هلا بنشوف شو بيعملوا ما في اشكال ارنب وخرخوف. هلا بنشوف هلا بنجربهم. وبطاريتين. تذكر تبع الليزر نحن وصغار كنت تحط ايه تبع الالعاب. إيه. انستركشن مانيول، بس نحن مش جماعه انستركشن مانيول وما بنفهم صيني اهم شيء. وما نفهم صيني. بس هون عم بنشوف الاوتبوت باور لل 5000 ملي وات. بيطلع لل 5000 ملي وات. الومنيوم كلاس 11 اي رانك. اوكي نحن مش جماعه انستركشنز. ومثل ما قلنا هيدي الكيس بترجع بتستعمل، يعني اذا بنفضي هول بتستعمل لا غير قصص ل 100,000 شغله. حلوه كتير يعني عن جد. تروح تصرف مثلا $10 بدك هيدا لتساع لبنان. مزبوط. ايه هالايام $10 بتعبيها لبناني. مزبوط. لكن حنخليها على جنب ونشوف نجرب الليزر. يلا. ما هيك نحن جايين نجرب الليزر. خلينا نجرب الليزر. خلينا بالاول قبل ما نعمل كم تيست بنحط له البطاريات 1 2 وبنسكره. وخلينا اول كبسه. اوف اول كبسه يعني عن جد مبينه انا حزوزخ كثير قويه. ايه. خلينا نجرب قبل ما نعمل كم تيست على قوه الليزر. خلينا نشوف شو بيعملوا. اذا في اشكال حلوه. اذا في اشكال حلوه فراشه. خلينا قصص نشوف هيك. اذا في اشكال حلوه. حنحط التشارجر على جنب. اوكي. هيدي حلوه كثير. هيدي خرج سهره هيدي. هيدي خرج سهره. اوكي مهضومه كثير. حلو خرج سهره حلوه كثير. هات نشوف شو في شيء بعد. شو في شيء بعد. نعيش الكت مزبوط. عيش الكتب. فيه. شو هيدي. هيدي ما بعرف شو. هات نشوف على الحيط. حلوه كثير هيدي. نايس. وهي مبرومه حلوه كمان. كتير شوفها على سهلة. الحيط حلوه كثير. اكيد هيدا بقوته بيوصل على بعيد كثير. بقى كل ما بتفلش زياده بعتقد يعني. كل ما ما هيك؟ ببين ما- جمالها. كل ما يمكن ببين هي جمالها. كل ما تبعد. على ابعد. الرابعه يلا. شو رأيك معقول يطلع انا هالشكل؟ ما والله هالايام ما بعرف. بس انا ححط العوينات مع انه هلا هول اكثر رايح واحد بيشوف كله احمر بهالعوينات. ما عم ما بعرف بقول لك. اذا منتبه. رورو خليك قبل ما تجربها. خليك نشوف اذا بينت. خلينا نشوف هيدي قريبة على غير هيدي وحدة. قريبة على غير خلينا وحده. نشوف. خلينا نشوف. لا هيدا اكثر نجوم. هيدي بتعمل امبيونس كثير. بتعمل امبيونس. ايه انت نحن بنحب الامبيونس. ايه والله حلوه كثير. كثير اوكي نايس كثير نايس. آخر كتير وحدة. نايس. يمكن قد ما حزق انا عاتل بيطلعوا لي السبير تبع اللي انت جربتهم. وهيدي شو بس تعرف عن جد. ما هو اوبا بس هولي على بعيد اكيد. على بعيد بيطلعوا بيطلعوا حلوين كثير. ايه ما بغشك انا خليل ما بغشك. انت لا هيدي عن جد يعني اليوم انبوكسنج لشغله كثير حلوه. خلينا نجرب نعمل لنا كم تيست. شو رايك؟ يلا. نعمل كم تيست نشوف قد ايه قوي هيدا الليزر. هلا إيه. في شغله ما لازم نعملها بس دائما انا بس هيدي اول تيست. بيقولوا اذا الليزر كثير قوي بتعرف بيعملوا بيشيلوا الشعر بالليزر. مزبوط بس انت ما بعرف انت قولك هيدا الليزر بيشيل الشعر. ما بعرف خلينا نشوف. يعني حجرب بس انه اكيد ما تجربوها هيدي بالبيت اذا جبتوا هيدا الليزر. بس هات نشوف. شو شطت مان. لا طلعت تدخني. ولو ما رو تعال نرجع نعملها. رو تعال نرجع نعملها. لا شفت. لا بس هيدا شيء خطير صار. وبعدين ما بينلعب فيه ريحة يعني. ريحة ريحة الدجاج مشوي. الاستوديو كله. ريحة الدجاج مشوي. نعمل لك شوية تحليقة. لا كل شيء. شوية ابيليشن. شوية تحليقة. انت دقنك تحمل شوية تحليقة. بحمل حالي وبفل. لا خلص. لكن خلينا نعمل غير تيست. خلص حنعمل كم تيست هلا. لكن خلينا نشوف قوة هالليزر. شو بالبالون. خلينا شفت. لا قوي. شو عملت مان؟ قوي مان. لكن خلينا لا لحظة انت خليك. لا شو صار لك ساعة. انا بدك تمسك. انا بدك ساعة. هيدا مش معقول. ها طيب. ريفانج مان. ريفنج مان. ليزر قوي. خلينا نعمل تاني تيست تنشوف اذا بيحرق الورقه. شو ما رايك؟ في شيء حيفقع بوجهي يعني. شو رايك أنا نعمله مأكد. هيك نركز على الورقه ونشوف. هات لنشوف يلا دوت.
لا ما تقلي مش سريعة. واو. ها ليك يعني ليك كم ثانية أخذت؟ مان اخذت الورقة تنفجيها مش معقول. كثير شيء قوي. هلا خلينا نعمل تيست نشوف إذا بيولع الكبريت، شو رأيك؟ خلينا نجرب من هون، شو رأيك؟ يلا شوت. بس بدك تصيبها. سيبها سيبها بس ما تولع استوديو يا خليل. ها 1 2 رهيب مان. بس ليك بفراكسيون سكوند يعني مش معقول السرعة، شفت؟ مش معقول يعني تنقول لازم ننتبه لأنه خطر، يعني هون عم نحكي ليزر بس برضه خطر. يلا هابي بيرثداي تو يو، هابي بيرثداي تو يو. نفخ الجاتو بس ما تمام. خايف ما وقعان. اخر تيست جو ميرسي. ماني مبسوط بس ما عليه، ما انت اللي بتقدح. خليك هالمره يجي تنشوف اذا بيطرق اذا بيصفق 3 بالونات. خلينا نجرب. يعني عن جد خوات، مثل ما بنقول هون. وين الخوات؟ شفتها وين الخوات؟ هون الخوات، عن جد خوات. هلا خلينا نقطع على اخر فقره اللي هي ما بعرف اذا بتعرف، اكيد بتعرف لانه انت سبسكرايب وبتلاقي. خليني اقول لك تقييم خليل. فكرت تقييم خليل اليوم، تقييم خليل وتقييم جو. لكن مثل العاده نحن بنعطي تقييم على 3 قصص اللي هن التصميم، سهوله الاستعمال، والسعر. نعطي نقطة من 0 ل10. بقى شو بدنا نعطيها بالتصميم على 10؟ التصميم شكله كتير حلو، يعني شي 8 يمكن بياخد. 8 على 10. وانا بوافقك لانه شكله حلو كتير. مبين انه الومنيوم معمول بشكل منيح، وديزاين تبعه حلو كتير. نعطيه ومفكرين بكل شيء، حتى العلبة حلوة كتير ترجع تستعمل، بيعطوك العوينات. بقى 8 على 10. بسهولة الاستعمال اللي هي بتبين هون معنا قد ايه بدنا نعطيها سهولة الاستعمال. شفتها هي سهولة الاستعمال. 8 كمان 8 على 10. بس لانه اخرتها زر، يعني كبسة زر سهل كتير استعماله. بس اكيد بدنا نقول للناس دايما حطوا العوينات، ما ينحط بعين الناس لانه شفنا شو قوته، ولا حتى على الجلدة، ولا ينجاب يمكن. ولا ينجاب. بركي احسن ما ينجاب. هلا وقت حوصل حتى التقييم حتشوف انه يعني مش هالقد صعب ينجاب، لانه ثالث تقييم هو تقييم السعر. وانا حقول لك هون بيكون هون، عرفتوا وين تقييم السعر؟ هلا هيدا انا حاعطيه بالسعر 9 على 10. ليه؟ لانه هيدا حقه $50. هيدا حقه $50. هيدا مثل ما هو هلا، مثل ما هو مع كل هول حقه $50، ومع كل هالقوه $50 ماشي على هيك شيء. $50 يعني $50. بس مشان هيك يعني واحد معقول كثير يتحمس يجيبه. ومثل العاده بنحط لكم اللينك بالديسكربشن اذا بدكم تجيبوه من امازون او من علي اكسبريس. بس لازم واحد ينتبه لانه هي مش لعبه، مش للولاد. يعني شفنا انه بتقدح مع كل هالتستات، مثل الليركس تبعك والكوميديا تبعك بتقدح. بس انه هيدي فيها اذى. هيدي فيها اذى نفسي اللي انا بعمله. هيدي فيها اذى جسدي. بقى لازم عن جد ننتبه. بس حبينا نعرضه عليكم لانه عن جد بسعره كل هالباكيج وكل هالقوه بالسعر عن جد فظيع رائع. ميرسي جو لانه كنت معنا اليوم بهالحلقه. يعني انبسطنا كثير. ان شاء الله التستات ما يكونوا كثير، بس تسلينا كثير حلو. كثير تسلينا. ما تنسوا تلحقوا جو على التويتر والانستغرام تبعه، لانه في غنيه جديده جايه بعرف عم تشتغل على شيء حلو كثير. يعني شيء مثل هالليزر وبركي معقول يكون في شيء كولابوريشن مع شي ناس معروفين كمان. يعني مش حنحكي اكثر من هيك، بس انه نعرف انه يعني اذا صارت بيكون شيء حلو كتير. واليوم لكن خليني اختم الحلقه. بركي جو بيختم لنا الحلقه على طريقتك. اول شيء ثانك يو، نحن الشرف لنا. جود لك. كثير شيء حلو اللي عم تعملوه. ميرسي. وبخصوص هيك لنضلنا باجواء هيدي والسبسكرايب وهيك، $50 ابدا مش صعبه على الجيب. بس وقتها تحضروا هالحلقه ما تنسوا تعملوا سبسكرايب. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب. ميرسي كتير وبنشوفكم مرة جاية.